L'équipe عندنا surprise ليكم، رانا نخدموا في حاجة واعرة يا صاحبي. Spécial berbère، spécial berbère. راكم واجدين شوية ولا والو؟ Est-ce que راكم واجدين؟ راكم واجدين؟ اليوتيوب رعدوه، soit ترقي، soit قبايلي شاوي، soit شلحي، soit اي قبيلة في الجزائر، راح ندير لكم cadeau شباب بزاف. L'équipe، على بالي مازال ما فهمتوناش، راح ندير لكم une chanson spéciale يناير. يناير برك نتوما عاونونا باش ما ننساوش كامل les catégories تاع les berbères اللي عندنا، soit تكون kabyle، berbère، شاوي، شلحي، مزابي، ترقي، وين تكون عندكم une chanson تاعكم spéciale باللهجة تاعكم، بالنطق حاجة تاعكم اللي تكون قديمة وكنتو ديروها كنتو صغار، كنتو تغنيوها كنتو صغار، هذيك. Voilà، donc بعثونا message vocal تغنيو لنا دوك les chansons، حنا نحكموهم ونديروهم في la chanson تاعنا جديده. نبرعموهم. نبرعموهم، voilà. حبكم يا بحيكم.